مثلا شرينا واحد الحاجة ب 10000 درهم وعندنا ال transport ديالها 400 درهم. Donc شنو كنديرو؟ كنكونطابيليزيو ديك الحاجة ب 4000 درهم في le compte ديالها ديال l'immobilisation، ولكن خصنا داك ال transport نكونطابيليزيو في le même compte. هادشي اللي قال لنا القانون كيف ما كتشوفوا هنايا في ال code général des impôts في la page 37. في la page 37، هي la page 37، هضر لينا على هاد اللعيبة هادي، وهضر لينا ال code général de normalisation comptable حتى هو اكد لينا هاد اللعيبه. قال لك le coût d'acquisition est formé، مناش كيتكون؟ au prix d'achat augmenté des droits de douane، des charges accessoires، يعني كيدخلوا مع les charges accessoires ديالو بحال les frais transport، les frais transitaires و les frais de réception. المهم اي حاجة من غير la taxe ديالو اللي récupérable، TVA récupérable ما كتدخلش. Donc هنا لحد الان هنا مزيان. في ال code général de normalisation comptable هضر لينا على l'amortissement في la page 61 و 62. ها هي 61، ها 62. هذيك اللعيبة اللي وريتكم شحال هادي شرحتها لكم. L'entreprise peut différer le calcul de l'amortissement jusqu'à la date effective de mise en service. ديك اللعيبة اللي قلت لكم ديال les immobilisations en cours. Les immobilisations en cours كنبداو l'amortissement ديالهم en mise en service. الا بداو يخدموا، هذاك ال matériel اللي جبنا مثلا انستاليناه ولكن مازال ما خدمناه، donc ما كنديروش ليه l'amortissement حتى كيخدم، كيبقى في immo en cours. هاد اللعيبة راه وريتها لكم، ها القانون فين نهضر عليها. دابا غتقولوا لي السؤال اللي كيتطرح هو علاش كنديروا مثلا هذا نامورتيو على 4 سنين، هذا على 5 سنين، هذا على 3 سنين؟ منين جا داكشي؟ هداكشي جا من note circulaire 717 tome 1 في la page 154 و 155 و 156. هضر لينا على هاد اللعيبات هادو. ها هما، ها le tableau كيف ما كتشوفوا. Immeuble industriel، عندك هنا matériel agencement، installation، gros matériel informatique. كل حاجة كيعطيك le taux ديالها شحال علاش تامورتيها. الا شفتو 20% تعرفوا واش 5 سنين، الا شفتو 10% عرفوا واش 10 سنين. 20% يعني هادي ما بين 5 سنين حتى 10 سنين. الا شفتو هاد 15% يعني 6 سنين وشي حاجه، فهمتي؟ Donc le taux راه كدير 100 مقسوم على 20 كتعطيك 5، 100 مقسوم على 25 كتعطيك 4، 4. يعني 100% كتقسمها على le taux كيعطيك العدد السنوات ديال كل حاجه. Donc هنا حدد لك كل حاجة السنوات ديالها، ولكن فاش كتهبط لتحت هنايا في هاد ال paragraphe هادي قال لك sur le plan fiscal، la société peut reconsidérer en cours d'amortissement le plan d'amortissement initialement retenu. شنو كيعني هذا؟ كيعني ان ال patron plus ou moins عنده الحق يدير le taux d'amortissement اللي بغا. صراحة مسيو عبد الجليل، la formation قد ما قديت نقول عليها قليل في حقها، حيت vraiment très bonne formation، احسن من 10 د les stages الا كنتي غدوزهم، احسن منهم هاد ال formation، واخا à distance، ولكن بديك la méthode باش خدمتي معنا فيها وبداك ال suivi ديالك، vraiment très bonne formation وتبارك الله عليك، زعما في المستوى. فادتني بزاف بزاف بزاف، surtout انا خدامه في نفس ال domaine. زعما راه شحال من حاجة واخا كنت غندير stage غياخد ليا واحد المدة ما غاديش نتعلم فيه قد هادشي اللي تعلمت ال formation ديالك. تبارك الله، في واحد الوقت وجيز استفدت بزاف د المعلومات، بزاف د les techniques تعلمتهم، surtout في ال Sage، ومازال باغا نكمل ومازال غادي نتعلم معاك ان شاء الله بزاف. وما يمكن لي غير نقول لك تبارك الله عليك، وقد ما شكرتك ما كافيش. Vraiment شكرا بزاف مسيو عبد الجليل على هاد la formation اللي درتي، خطوة مهمة درتيها، والحمد لله استفدنا منك، استفدنا من l'expérience ديالك اللي راه des années هادي باش بديتي هاد ال formation. وصراحة انت راه ماشي درتي لنا غير formation على ال compta، في ال compta زعما، انت راه en même temps كدير لينا formation، en même temps داخل فيها حتى ال coaching، زعما لا كيفاش خص تخدموا، كيفاش خصكم تشوفوا les postes، كيفاش خصك développer la situation soit professionnelle soit personnelle ديالك. شحال من حاجة وعيتينا فيها صراحه، شحال من حاجة ما كناش رادين ليها البال ردينا ليها البال معاك. انت راه فيك coach وفيك formateur، تبارك الله ما شاء الله. شكرا بزاف مسيو عبد الجليل. سلام سي عبد الجليل، كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بالنسبة لل formation بغيت نشكرك على les détails اللي عطيتيني، كل حاجة وال détail ديالها، وعلى والوقت. اللي كتجاوبني بعدا فيه في وقت ما صيفط لك بعدا كتجاوبني، وحسيت براسي استفدت. انا باقا في les étapes الاولين واستفدت من شي حوايج ما كنتش عارفاهم، وكنعتبر هذه احسن formation اللي دوزت لحد الان، و merci beaucoup. السلام عليكم السي عبد الجليل، أستاذي العزيز، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ أمور مزيان؟ حال طيبة؟ الله يجازيك. بصراحة البرنامج اللي كديرو أو الطريقة ديال التعليم ديالك، أو كنهضروا بمعنى آخر هو التعليم الذاتي اللي كيتعلم فيه المتعلم بوحديتو، c'est auto-formation، هي فرصة صراحة فرصة ذهبية، لأن الدبلوم بوحديتو في هذا الوقت هذا غير كافي. في الوقت الحالي ديالنا الجميع عنده شهادة، الجميع عنده نقط متميزة، لكن ديك الشيء قراه غير نظري وليس تطبيقي. مع الاسف في الجامعات ما كنتعلموش ديك الشيء تطبيقيا، كيفاش ت pratiquer داك الشيء في logiciel. استاذي الفاضل سي عبد الجليل، كلمة شكر قليلة في حقك ولا توفيك حقك، فلك مني كل الثناء والتقدير على كل عطائك وعلى كل ما بذلته من أجل المشاركين الآخرين اللي شاركوا معك في البرنامج التعلم الذاتي ديالك. بصراحة أسأل الله أن يمدك في عمرك ويرزقك الصحة وطول العمر حتى نتعلم منك الكثير ويتعلم آخرون كذلك. أسأل الله على كل ما قدمته لي أن ييسر أمورك ويسهل طريقك، فأنت حقا كنت الأخ الكبير، فساعدتني وساندتني في أن أصل إلى يومي هذا. جزاك الله خيرا وجعل كل هذا في ميزان حسناتك. فبصراحة كلما احتجتك، سواء في عطلة أو في ساعة متأخرة من الليل أو في آخر الأسبوع، كنت دائما حاضرا ولم تتخلى عنا ولم تبخل عنا بأية معلومة، ولك الشكر على مجهوداتك القيمة، فأنت بصراحة حولت الفشل إلى نجاح، فأنت أهل للتميز، ولكل مقام مقال، ولكل نجاح شكر وتقدير، فجزيل الشكر لك سي عبد الجليل، أرحم الوالدين، الله يكبر بك. Je vous remercie, Monsieur Abdeljalil, pour cette formation qui est professionnelle, simplifiée et très bien détaillée et je la recommande beaucoup. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخصوص تجربتي في formation comptabilité pratique مع الأستاذ عبد الجليل، هاد ال formation اللي هي للمبتدئين وحتى اللي عنده مستوى ولا اللي يلاه خدا ديبلوم، وممكن نقول باللي هي في نفس الوقت بحال stage، حيت كتخدم بحال جالس في البيرو، ولا الا حصلتي في شي حاجة كتسول ويجيك الجواب في بلاصة ما يفوتش 5 دقائق. يعني الأستاذ ديما ديما disponible في أي وقت. واللي عجبني بزاف هو كتخدم بوحدك، يعني وقت ما بغيتي، ما كتكونش مقيد بالوقت. المهم بصراحة formation في المستوى، كنصح بها أي واحد بغا يزيد في هاد ال domaine. شكرا. مع e-gestion تقدر تعلم من الدار.